الدولة رقم 70. سويحي. الشاي بالدم. طبعا هذه قملة ستام، وهو مخترع الديناميت ومهندس كيميائي. الحماسية معناها السلام الذهبي. فيش اند شيبس ينادي إذا كنا في إنجلترا. هو غش فيهم كلهم يوصل لفوق. اسمع راح اقصر. سمعت عندنا بالكويت صعدوا كلهم من هني. لا بالكويت انا نسيته. هني غير. ابو عبد الله قاعد ينزف من امه. يا جماعه ترى اعلام خرايط خطير ما شاء الله. شنو بنين؟ ايش عرفك وين بنين؟ انا ما اقدر اقول لك لا، بس يلا اوكي. العالم كبير وكل انسان له طريقته في اكتشافه. في ناس تحب الرفاهيه وناس تعيش المغامره، وانا من الكويت انطلقت اعيشها بطريقتي بشكل عفوي ممتع وقريب من الواقع. انا احمد الانصاري وهذه قصتي مع هذا العالم. مشي للطيارة. من بلجيكا وين يا ابو بدر؟ الى السويد. السويد تنادي. السويد ستوكهولم. يلا رايحين هناك. والحمد لله يا ابو عبد الله، الدولة رقم 70. سويحي. دخلنا السبعينات. يلا البركه الله يبارك فيك. صوت اغراضنا والحين ماشي. القطار اللي نزلنا له حاليا للاسف ما يودينا المكان اللي احنا نبيه. احنا نبي مكان فندقنا قريب من الكروز اللي بنركبها، اما هذا القطار يودينا حق السيتي سنتر للستوكهولم، ف ما راح ينفعنا بالوقت الحالي. حاليا قاعد نحاول نشتري تذكرة الباص، لأن هذا الباص يودينا دايركت على المكان اللي احنا نبيه. للأسف كنسلنا فكرة الباص هذا دايركت، لأن يعني بعد ساعة راح يوصل الباص الثاني وياخذنا، فالوقت مهم، فقلنا خلاص كنسل، ناخذ أوبر نزيد على نفسنا بالميزانية ولكن نوصل أسرع، فإن شاء الله خير. هذه السويد الساعة 10:10. هذا فندقنا. restaurant open now. هيا ابو عبد الله، يبي ينام من الحين. باخذ هني. شاور يا ابو عبد الله، شاور. حده.
عجيب. القطارات دايركت، ما يحتاج تذاكر ولا شيء. استخدم الابل باي ولا اي بطاقة عندك تدخل القطارات. هذا قطارنا راح يا أبو عبد الله. الاثنين بس خلينا نشوف اي واحد. باي باي. Now, still missing people. Some of them will still arrive. So, what we're going to do? Good. هذا ابو عبد الله من اعظم عندهم، بالنسبه لهم من اعظم حكام السويد. شلون؟ هذا تشارلز الرابع عشر. هو بعهده يعني صارت في وايد تغيرات في السويد. هذا القصر الملكي الموجود في قملستان. اي ما كملنا تعال موضوع القملستان. صح. قلنا قملة مبنية على 3 جزر. اي معلومة، هي مبنية على 3 جسر. الاسم الثاني والاشهر اللي هي معروفة فيه اللي هي المدينة القديمة. حلو. هذه هي قملستان، المدينة القديمة أو مدينة ما بين الجسور. نفس ما قلنا احنا هي مبنية على 3 جزر، فكلها تسور. شوف هذا الجسر مثلا يربط بالجزيرة الثانية، فالقملة هذه هي صايرة بالنص. فهذه هي معناته القملستان. وعبد الله هذا المكان اسمه براندا توميتون، نفس الاسم الموجود هنا حاطينه. هذا المكان هني احترق بالكامل. ما ادري ايش قاعد يقول ابو عبد الله، بس انا شاك فيه للامانه، شاك فيه، شاك بهذا الانسان. ما ادري ايش قاعد يسوي، قاعد يضحك. شنو طلبت؟ كولد برو. تصنيفها بالنسبه لك؟ انا مو محبي كولد برو لان هذا طعم القهوه يصير مر حيل. هذه طعم الياسمين فيها قوي. طبعا انا ليش مناشبه؟ لان انا مالي بالقهوه ولا اشرب قهاوي وبعيد عنها. صاد شوي. انت محروم. يعني تقدر تقول مو محروم، الحمد لله. شاي، انا مع الشاي. محروم يا بدر، ما شرب قهوه. شاي، شوف الشاي بالدم. طبعا قاعدين استراحة المخارج حاليا في احد مقاهي ستوكهولم. انا قاعد مبسط اطقطق بالتليفون وابو عبد الله يقرا كتاب. عقبال ما ادون لازم ادون، انا من زمان مو كاتب. صح. يعني لا عرب وايد ولا مسلمين. صح. يعني لما رحنا بلجيكا كثير تلقاهم اوروبيين جاب مثلا. صحيح. ما في. طبعا هذه قملستان، قاملة. انا اسميها قملة عاد كيفهم.
هذا المكان هو يعتبر مكان سياسي ثقافي تاريخي بالنسبة حق السويديين. يعني مرينا على أكثر من مكان، ممكن يكون حق البعض شيء لا يذكر، ولكن حق السويديين يعني لهم شيء كبير. غطيت جزء منه، والحين راح نغطي إن شاء الله تكملة هذه القرية. والله ما أدري إذا يبينون ولا لا، بس البطاريق شكلهم عجيب. عبد الله هو سويت ويبي سويت. يا بعد قلبي. لازم اعوض اكل زين. انا بس باخذ بابيس اللي ما اخذته. يلا. ما عندهم. طبعا هذا متحف نوبل، ألفريد نوبل هو اسمه الكامل يعني اللي أذكره. هو أصله سويدي، وهو مخترع الديناميت ومهندس كيميائي ومخترع بنفس الوقت. وشنو فكرة جائزة نوبل؟ ليش سواها؟ هو اخترع الديناميت، وبسبتها لما شاف الاضرار قاعده تصير وحروب يعني بسبة اختراعه. طبعا هو كان مشاركه في تصنيع بعض الامور، قام سوى الجائزه حق الانسان اللي يفيد البشريه، اللي هو جائزة السلام يعني. جائزة السلام. بعدين صحيح. شوي شوي قاموا يضيفون فيها اضافات زياده. كانت تمنح بالنرويج اول شيء كنا. والله هذه معلومه يعني ما اعرفها، ولكن قاموا يضيفون مجالات منها الادب، الرياضيات، الامور العلوم الاخرى، الطب وغيرها. وصارت يعني جائزه سنويه او كل فتره تنعطى. صحيح. ويعني ما تخلى من الاجندات مالتهم، الامور يعني ما تزال يعني عليها لغط كبير. اكثر شخصيه حصلت على جائزه نوبل ماري كوري. اخذت عليها مرتين بالفيزياء والكيمياء. يا سلام. اصغر فائزه ملاري، بس ملاله او شيء اسمها ما اعرف عنها، بس كان عمرها 17 سنه. كنا هذه بنيه مالت السلام. جائزه السلام، هي جائزه السلام خذت. عندها انشطه فعاليات. طبعا هني قاعه، هذه القاعه او المتحف مالهم يعرضون فيه كل اللي حصلوا على جائزه نوبل. الحماسيه. تم تبديل الشفت. انصراف. هوب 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 هوب. واحد عنده مكان يسبح فيه. شوف بعدين ياخذ خطوه واحد. سلام. اوف وين رايح انا؟ هذا الاحجار. موجود في السويد. جوا الحجم. ناس يحطوا له حلاوه. قبل لا نمشي، ايه تعرف شنو يميز هذا المطعم بعد؟ شنو؟ اول شيء اسمه معناه السلام الذهبي. ايه تمام؟ متى تأسس؟ بعد الحرب الروسية السويدية. زين. بعد ما صارت الحرب هذه اللي بينهم حرب كبيرة طاحنة، بعدها بفترة أسسوا هذا المطعم. من الأشياء العجيبة في هذا المطعم أنه للحين محافظين على
التراث الخاص فيهم، كأنك أنت في العصور الوسطى لحد الحين. سلام. بالإضافة إلى الأكاديمية اللي تختار جائزة نوبل، يقعدون في هذا المكان ويختارون جائزة نوبل. اوه عرفت؟ معلومة جميلة. مكان يعني مو بس كذي يعني نمر عليه مرور الكرام، بس عجيب. جميل. حسافة للأسف، كان ودي إن نقعد داخل ونطلب، بس ما أدري إيش السالفة، مسكر. طبعا هني المرسى قاعد نتأكد نشوف هل هو المكان بالضبط اللي راح نروح له باكر عشان لا تصير لنا أي مشكلة، ولكن مو عارفين هل هذا المكان ولا لا. أنا كلمتهم بالشات وعيسى كلمهم بالاتصال، بس ما أعتقد أحد رد عليه. طبعا إحنا استراحة محاربين لازم ناكل ونكمل مشوارنا. بعد ما خلصنا وعرفنا مكان المينا اللي راح نكون موجودين فيه باكر، فيش اند شيبس ينادي إذا كنا في إنجلترا. ومنها حلال صح، على حسب اللي كنت رايح لها كانت الفلوس. حاليا وصلنا عند مكان تسلق الجدران. أنا أول مرة، ما عندي خبرة بالموضوع، لكن أبو عبد الله دابسنا في تسلق الجدران. عادي، اليوم راح نضع سوا. بقول لك سالفة عن تسلق الجدران. أوكي. أيام فبراير تقريبا عمري 10 سنوات دشيت مسابقة في هلا فبراير اللي تسلق هذا. المهم ولا أطلع المركز الأخير. وين هذا؟ هلا فبراير هذا اللي تعرف في اللي يصعدون تسلق صغير 10 سنين. فعاليتنا القادمة تسلق الجدران. يا خير إن شاء الله ما راح أصعد هذا أنا. روح هناك أشياء بسيطة إي ممكن. يا ساتر، حتى هذا أنا ما راح أقدر. مكسر. أبو عبد الله يبي يجلدنا. وينك يا أبو عبد الله؟ أبو عبد الله قاعد تسخن، تبينا ندبس. نسخن. علم شنو تبيني اسوي؟ زين نسخن وراح اعلمك الحين شلون تلقاهم. بدون تسخين انا على طول راح ادش قوه. يا جماعه انا قاعد اشوف الكلام سهل، يقول لي واحد جي بعدين انتقل لاثنين. البولدر يعني ما راح يتعبك نفس الاوتو بلاي او الثاني. ايه نشوف، احنا خلينا نجرب. يلا ندش، انا بدش على طول، تعلم مني. رجال انا بصور الفور الثري، هاك صور 3 بعدين اصعد الفور. 3 سهله احمد. لا تقول لنا صعبه. 3 صعبه. 3 صعبه عشان يعني يقولون لنا واو. يلا شوفنا بعد صاعد اصعب واحده الحين احمد. اول شيء مو سالفه هنا اصعب واحده، لازم تشوف الارقام. ايه هذا اي رقم هذه؟ 3 مو اعلى من 3. فشوف يعني شو اسوي وبعدين استعلم. اذا عرقت ايدك قول لي عاد. ها بس خلص لما يحط يدينا عليها، بس ما له داعي يصعد. خلاص بس انقز خلاص بس انزل لي ورا. اوكي هي عشان تخفف الضغط. انا قاعد اعلمك ان الاخطاء كذي لازم تتداركها. زين يلا. زين يلا شنو نروح وين الحين؟ هذه الزرقاء. كفو ابو عبد الله. توب. عاش ابو عبد الله، افضل تلميذ لحد الان. ما عندي الا هو.
عاش ابو بدر. كفو ابو بدر عاش. شجع شجع. سلام. شنو هذا؟ شنو هذا الوحش؟ جماعة الوحش قادم. لورا. طيح طيح لورا موجود. لورا. اعطيني. احسن لك شارك ابوك تعور. اوكي تم. اي جاي ان شاء الله اعلمكم على كفو. يلا يلا راضي انا راضي بهالغش. يلا تعلم يا ابو عبد الله. يلا مني. ايوه اي حلو صح. هو غش فيهم كلهم بيوصل لفوق. اسمع راح اقصر سمعت. اهم شيء خليت بيت عشان اوريهم اني يعني صامر. يلا ايدك اليمين جيبها مني. لا اليمين. اي لا اليمين. ترى مو سهل يا شباب، لا يغركم الشكل. شكله سهل وشي يبطبط. عندنا بالكويت صعدتهم كلهم من هني. لا بالكويت انا سيده. هني غير اي موضوع اكستريم شوي. فانا قلت لك في الكويت عندي تلاميذ صغار بس هني عبد الله يعني تجاوزني براحه. تعرف بالله زياده عني. تعال عبد الله ابيك 9-8 الحين. وين 8 انت قدها. خليني اخلص 6 انا. خلصت 4. تعال طبعا ما شاء الله صعدنا مليون وحده. ما ادري ابو عبد الله كم وحده صعد؟ يعني تقريبا 12. صعدت كم؟ 6 يعني كان باقي شوي يوصلني يعني. انا 8 وصلت بس طحت على اخر شيء يعني حتى ال8 ما كملتها. بس مكان يعني حلو لو كل يوم تسيله تعلم تعدى نفسك. طبعا ابو عبد الله يضحك لنا نفسه بالكويت. طبعا اخونا ابو عبد الله صار له بس 4 شهور يلعب هذه الرياضه. انا صار لي 1.5 سنه. شو يكسر ابو عبد الله قاعد ينزف من امه. اي لا قاعد تشوف سيارات قديمه عبالها مسافر بروحه. عشان ما طلعت الصفحه مالتي فيها صورتي فوق الزرقاء. سميني فيها صورة عجيب. زرقاء مالتي. حط الصورة زرقاء راح احط لك ستوريات صفطنا سكوتراتنا رايحين البقالة نشتري تم شغلة ونرجع ان شاء الله. اللي يدور جبن مثل جبن جلاس عندنا كذدي وغيره، هذا بالضبط الجبن المطلوب. يصير كريمي نفس الجبن جلاس. في انواع ثانيه بس معاها نستغفر الله بعضها معها خنزير او معها ربيان او ايا كان، بس هذا طبيعي. تمام. بنلعب سنجيم الحين انا. والله قاعد اسوي له هذا. يقولون نفس ما قلت لكم اللي كنا كرافت. بجربه ان شاء الله عاد نفس الطعم. نشوفكم بعد اللعبه مو اثناء اللعبه بعدها. لعبنا سنجيم كملنا قلت لكم نشوف بالنتائج. نتيجة قريبة حيل. بس انا ما توقعت يعني الامانة اني اجاوب هالكثر. انت قول لي ايش رايك بال70؟ والله 70 وحش بالزر سالم نجم فيه. نجم بالزر سالم. حاط لي هجوم العمالقة. انا وين هجوم العمالقة؟ حد الزر سالم متى مات هذاك ما يسمع حلقة 28 شلون تجيبه؟ هذا الفن. أيوة. والجبن السرب الجبن. شنو قال؟ وهذه الجولة الثانية 3-3 فرق عني تقريبا 800. على اخر سؤال فرقت. على اذا كنت يعني آخر سؤال. نقاش يا جماعه ترى اعلام خرايط خطير ما شاء الله. شنو بنين؟ ايش عرفك وين بنين؟ ليش لا ولا الدوله اللي هي شو اسمها؟ نار ايش عرفك؟ نار يا اخي سهل. انا نار والله لا سهل ولا بطيخ. قاعد تحفظ لي دول انت. بداية يومنا باتجاهنا الى الكروز. نروح جاي شنطتها منطلقين. جو ممطر
يا ساتر، هوا بارد عجيب. بالنسبة حق المواصلات في السويد مو غالية للأمانة. نتكلم عن القطارات والباصات جدا قليلة. مثلا احنا بالاندر جراوند بالقطار يكلف مثلا ما يعني بدون ذكر كم محطة، 10 محطات، 9 محطات، محطتين، تكلفة الدخول بس على الاندر جراوند يكلف تقريبا كورونا واحدة، أي ما يعادل تقريبا 30 فلس كويتي. فتكلفته ولا شيء. والباصات اعتقد ببلاش، ما ادري، حتى ما انخصم مني بخصوص الباص، بس تكلفته مو غالية. تعامل الشعب السويدي معنا، الشعب السويدي شعب ما عنده عنصرية، ما شفنا عنصرية معاه، سواء كنا في المطاعم او في المحلات او حتى بالفنادق، ما شفنا اي عنصرية تجاهنا. او حتى بالشارع لما نكون ضايعين بندور على مكان محدد، دايركت يساعدونا، ويعني بابتسامة يساعدونا، مو إن منافسين أو عنصرية عندهم. وصل القطار. موجود في معقل ايكيا. ابو عبد الله، يعني مساك كنا قاعد نسولف وقاعد تقول ان ما شفنا عرب مثل بلجيكا او غيرها. انا معاك، ولكن قاعد اشوف وايد محجبات موجودين في السويد، وما شفت انه يعني عندهم اضطهاد او مشاكل معاهم او عنصريه. ومو بس كذي، يعني حتى موضوع الامان، خليك من موقف التليفون اللي نسيته او الامور هذه. يعني حتى الطفل اللي مساع شفته بالقطار صغير تقريبا، اقل من 10 تقريبا، بروح بالقطار. ذكرني هذا الشيء في اليابان كذي عندهم نفس الموضوع، ان يعني صغار عادي يروحون بروحهم بالاندر جراوند السالفه هذه، وشايل جنطته، انا اتوقع رايح المدرسه يعني. شكلك رايح. موضوع الامان عندهم في السويد مرتفع الحمد لله. شنو من الشركات اللي تعرفها بالسويد؟ انا من السويد ما اعرف بس ابراهيموفيتش بس. يعني هذا شيء زين، هذا يعتبر واجهه كرويه حق السويد. لا بس عندك انت شركه فولفو مثلا. فولفو سويديه من امن السيارات في العالم. كنا بقطار والحين راح نروح بباص في وجهتنا القادمه. تذكرت شيء ثاني يمكن انت مالك علاقه فيه وما تعرفه، بس انا عندي معرفه فيه. تعرف ليدي اوسكار ولا ما تعرف ليدي اوسكار؟ لا من بعض يعني مو بعد. ما نقبل انا ما اقدر اقول لك لا، بس يلا اوكي. شيء سويدي. هذه الحمامات العموميه، او يعني بفلوس، ويستغلونها بنفس الوقت حق شرب الماء